présente la société Dardis, qui est distributeur de matériel électrique. Dans le salon de l'électricité. Après la rupture des deux années les quatre le salon qui est déjà là, هذا. والحمدلله كاين الحضور ديال اغلب الفعاليات ديال مجال الطاقه والكهرباء هنايا في هذا الصالون الحضور كاين الحمد لله تشرفنا بالزياره ديال الوزيره حتى هي للصالون ديالنا دارديس واحد اللي دا لها سي ان ديستريبيتور دو ماتيريال الكتريك اون في تو سكي ماتيريال الكتريك كو سوا كورون فور ولا كورون فابل اون في اوسي دو لا بارتي ديال لينيرجي سولير que ce soit les panneaux solaires, que ce soit la totalité de la solution. Donc, nous avons fait le faillite de la majeure de la carabine au Taha, nous avons fait le Maghreb, nous avons fait le salon. Nous avons fait le mazine, Inch'Allah, le dawarat après cette jaïha. Alhamdulillah, jamais les salons ont rejoint, Inch'Allah. Inch'Allah, nous avons fait le Qaddam. Assalamu alaikum. Nous avons fait le salon Expo. Très heureux de participer encore une fois. L'Énergie Maroc, qui est un des fabricants de panneaux solaires photovoltaïques au Maroc. La marque Diana Tesla Solar. Kencher Koumraqraf au Maroc, pour nous les produits Diana. Principalement la marque Tesla Solar de panneaux solaires photovoltaïques. Plus les solutions de l'énergie photovoltaïque, l'énergie solaire, le particulier, l'agriculteur, l'industriel. Quand je suis à l'autre Madiana, les clients, que ce soit les clients particuliers, ou là, les professionnels du domaine, à travers le savoir-faire, ou là, les produits, ou là, ne serait-ce que le conseil. Très heureux encore une fois de participer. عامين ديال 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 الكورونا اللقاء مع الناس كيفاش جاكم هذا المعرض اللي افتتح هذا اليوم هذا حسينا لا ديفيرونس باش ما نكذبش عليك بوغ ايت تري اونيت ولكن غراس ا ديو اون ا بو سورمونتي عامين ديال كوفيد مازالين خدامين اون ا يو لا شانس ديتر ان بي كي نا با انكور يو لو شوك كي نا با ترو يو لو شوك ديال لا بانديمي حسينا بالفرق الكبير ولكن الحمد لله après 2 ans ديال القطاع على المعارض كنعاودو نشاركو ونتمنى الحضور ديالنا بيناتكم الشركه ديالكم فين كتواجد كيف قلت لك هي اوزين ديال لا فابريكاسيون كتواجد في الحي الصناعي ديال نواصر اللي حدا لا زون اللي حدا لايروبور محمد 5 نواصر خارجه شويه على الدار البيضاء كيف لو سياج سوسيال اي لوزين وعندكم دي مغازان خارج داك البيع المباشر مثلا البيع المباشر كيكون ا ترافير لي بروفيسيونيل دو دومين يعني لي انستالاتور حنا اون سو بوزيسيون كوم ديستريبيوتور غروسيست في المغرب تقريبا الحمد لله كنعرفوا كاع لي زيكسبوزور اللي معنا كاينين دي كونفرير منهم كاينين دي كليون لا بلوبار ديالهم كليون ديالنا غتلقى لو برودوي ديالنا معروض في دي ستاند اخرين سي دي كليون ديالنا الحمد لله خدينا واحد لا بوزيسيون من 2010 ليكزيستانس ديالنا لو ديبي ديال ليكزيستانس ديالنا جو بو دير كون اي 90% كوني في المغرب الحمد لله تنساوش تتابعونا في قناه اليوتيوب ديالنا وفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد ديروا شير الفيديو وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي